فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. والرضا يؤثر في عقد البيع من جهتين: من جهة انعقاد البيع، فينعقد البيع على ما تراضيا عليه، ينعقد البيع على ما تراضيا عليه. فلا يجوز لأحدهما أن يخدع الآخر، فالعقد إنما ينعقد على ما وقع عليه الرضا. وهنا أنبه إلى قاعدة شريفة جدا في هذا الباب، وهو أن الحكم في المعاملات بين طرفين على الظاهر، ولا ينفع الإنسان أن يوري فيها. أصل هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: يمينك على ما يصدقك به صاحبك. فإذا كانت المعاملة بين طرفين فور واحد بمعنى يقصده في قلبه ويذكر لفظا يوهم الآخر خلافه، فإن هذا لا ينفعه. وأعطيكم مثالا للمعاملة في غير البيوع. إنسان ادعى أن أرضا له وأنه ورثها من أبيه، وخاصمه آخر قال: الأرض لنا والأرض عندنا، هذه أرضنا، ادعى أنها أرضه. قيل للمدعي: هات البينة، قال: ما عندي بينة. قيل للمدعى عليه: احلف أن هذه الأرض لك وأنك ورثتها من أبيك. فلبس حذاء قد ورثه من أبيه، وقال: والله إنما تحت قدمي ملك لي ورثته من أبي. السامع يظنه يقصد الأرض وهو يقصد الحذاء، أعز الله السامعين. هذا لا ينفعه بشيء، هو حلف على الأرض. ففي البيوع لا ينفع أحد الطرفين أن يذكر كلاما يوهم المشتري أو الطرف الثاني معنى غير المعنى الذي يريده. هذا ينبغي أن يتنبه له. لا بد من الصدق والبيان، فالبيع ينعقد على ما تراضيا عليه في الظاهر. والجهة الثانية من جهة ما يترتب على العقد وآثار العقد، فما تراضيا عليه من الآثار يرتب على العقد ما لم يمنع منه الشارع.